راه الفلوس راه خصك تخدم عليها باش تشدها. واش اخوتي كي دايرين؟ نتمنى لكم كامل تكونوا بخير، كامل تكونوا مزيان. مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اخوتي سمحوا لي بزاف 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 على التطوال، طولت عليكم بزاف اخوتي، ودي شحال ما راوت لكم شي فيديو بزاف اخوتي، والله الا بزاف حتى توحشتكم وسمحوا لي بزاف تغابر عليكم غير شي ظروف وصافي اخوتي. المهم واش اخوتي دابا حنا غادا للخدمة دابا ان شاء الله، غنمشيو للخدمة دابا. ها الطوموبيل ديالي غنمشيو بها. شحال الجو، شوف شحال الجو شحال زوين، شفتو ولا ما شفتوش؟ مع الجو مخير بالله. ها الطوموبيل غنمشيو فيها دابا. دابا غنوريكم الموقف، الا كان فيه شي واحد واعر، ما كانش فيه شي واحد راه ما كاين حتى شي واحد. المهم غادي نوريكم الموقف دابا. الموقف هو كيكون غير هنايا، شو الجو كيما داير اخوتي. شوف حيت صابه شوية الشتا اليوم، صابه شوية الشتا بالليل. شو الجو زوين والله الا الجو مخير قسما بالله الخوت. المهم اخوتي بقاو معنا، نتلاقاو ان شاء الله في الخيار. المهم اخوتي جبرتونا هنايا خدام في الخيار، كندويو الجدر بحال بالكومه ديال الصفاطو ديال الدواء، كندويو بالجدر هكا، فهمتوا؟ ها انتم نوريكم دابا كيما كتشوفوا دابا هاد الجدر هذا ها هو فازك دابا، فهمتي؟ كنسقيوه كل كاس تقريبا كاس قد هكا، كيقول لك يعني عينك ميزان قد كاس هكا كنسقيوه. المهم ولا بغيتي كتجني، ودابا حنا قريب كنجنيو، جنينا باقي جنينا مرة واحدة، ودابا حنا في شهر واحد وجنينا مرة واحدة، حيت زرعوا معطل اخوتي. بيبينو ما كبرش ليه دغيا، شفتو بيبينو الخيار ما كبرش ليه دغيا، ولكن كبر الورقة ديالو ماشي خضراء، كبر الورقة ديالو عيانه شوية. المهم اخوتي ملي كتبغي تجني ديما، ملي كتبغي تجني ها الباسيو هو هذا، هذا الباسيو هنا فين كيدخل الكلاك وكيخرج. كدير جوج كاخات في الكارو، كتمشي مع خط واحد كتمشي معاه حتى الباندا، وكترجع مع واحد اخر حتى كتوصل الباسيو. فيما كتعمروا جوج كاخات كتجي تحطهم في الباليط في الباسيو هنايا. هذه هي الخدمة خوتي، ماشي شي خدمة صعيبة. صعيبة ليش صعيبة في هذه الخدمة خوتي؟ نقول لكم حاجة واحدة، واي واحد كاره هذه الخدمة هنا في الميريا، اي واحد كارهها هي الميكا خوتي. الميكا البرناديرو فيه الميكا، فيه الصهد، فيه التعب. اما فيه شهر واحد، شهر جوج، وشهر 12 تقريبا كيكون الحال بارد شوية، فهمتي؟ هذا هو شهر واحد، عندك 3 شهور 4 شهور تقريبا بحال هكا، هذه تقريبا. المهم شهر واحد وشهر جوج وشهر 12 تقريبا كدوز فيه خدمة زوينة فيها، فهمتي؟ واخا تكون الشتا، واخا تكون انت خدام، ما كيطيح عليك لا ما لا والو. علاش؟ حيت كيكون دوبل ميكان، دوبل تيتشو كيكون هنا، وكتكون الخدمة فيه زوينة، ماشي شي خدمة صعيبة اخوتي، قسما بالله كتكون خدمة زوينة. ولكن اللي صعيب فيها اخوتي هو الصهد، الصهد البلاستيك اخوتي. ملي كتخدم في البلاستيك هنايا كلشي كيكرهها، الناس كاملين كيكرهوا هاد الخدمة هنايا الصراحة. والحمد لله، والله يعطينا البديل ان شاء الله بمحسن ان شاء الله من هنا لقدام. علاش لا؟ حنا ما كرهناش شي حاجة نبدلوها ثاني من هنا لقدام. سمحوا لي بزاف على التاخر ديالي ليكم، تاخرت بزاف، ودي شحال ما درت شي فيديو، تقريبا اكثر من 4 شهور ما زاوت لكم شي فيديو اخوتي، شي فلوق. المهم اخوتي سمحوا لي بزاف على التاخر، غير مع الخدمة ومع العمل، وكان قوت الشغال، قوت المشاكل، صداع الراس، راكم عارفين اخوتي. ودابا الحمد لله انا رجعت لكم بصحة جيدة الحمد لله والشكر لله. المهم مرحبا بكم عند نور الدين فلوكس. كما كتشوفوا نايضه في واحد القنبوله هي هنايا. المهم اخوتي مرحبا بكم عند نور الدين فلوكس، وديما الفيديوهات من القدام كاين غير الفلوغات، فيديوهات، فلوغات، فيديوهات. المهم خوتي بارطاجيو اخوتي le maximum، وشكرا لكم بزاف وعلى ال support ديالكم اخوتي، وشكرا للناس اللي كتسول فيا، شكرا بزاف يا في ال page فيسبوك، page ديال انستغرام، شكرا بزاف لكم اخوتي، شكرا بزاف، كنبغيكم بزاف. وهكاك اخوتي دعمونا بال like. Partage اخوتي باش غنحطوا لكم فلوغات جداد ان شاء الله من القدام، كاين غير الفلوغات. وكنبغيكم بزاف اخوتي، والله يرحم لكم الوالدين، وشكرا بزاف على الاسئلة ديالكم اللي كتسولوا عليا، شكرا بزاف. واش اخوتي دابا جبرتونا غادي نتغداو ان شاء الله، نقصيو كما كتشوفوا الغديوه. المهم الخبز ديال الدار هو هذا، كيجيبش لكم ديال الدار اخوتي، الخبز ديال الدار زوين كما كتشوفوا اخوتي. ها الخيار ها هو، ها الخيار اخوتي، ها انتي اخوتي كما كتشوفوا، شفتوا اخوتي. الا كنتي جاي لاوروبا عول راك جاي التماره، راه جاي تخدم، راه ما جاي تخدم اصاحبي، ماشي جاي تلقط الفلوس، راك جاي تخدم. راه باش ما كان غادي تخدم، راه الحجر اللي عطاو لك تهرسيه، فهمتي؟ الحجر اللي عطاو لك غادي تهرسيه بلا جداك، حيت باغي تخدم، فهمتي؟ راه ما تلقاش فلوس مشعتره هنايا، راه الفلوس راه خصك تخدم عليها باش تشدها، قسما بالله راه خصك تعرق عليها باش تشد الفلوس، راه ماشي اجي عاد جيت ليها موجودة ولا جيت راه خصك تضرب تماره باش تشد الفلوس اصاحبي. راه في المغرب راه الناس كتضرب تماره باش تشد الفلوس. من شكون راه النملة ما كتبغي تاكل وكتبغي تشرب، ثاني كتضرب تماره باش كتاكل وباش كتشرب وباش كتخزن، باش ما تجيش الشتا وتريب ليها وزيد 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 بلا ما نشرح لك. راه اي راه النملة راه الحيوان الا ما خدمش ما ياكلش، راه اي حاجة. شنو هو؟ يلا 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 قولوا لي شنو هو هذا الشيء هذا. راه بنادم خصو يخدم على راسو. دخلوا عندي انستغرام خوتي اللي غنخليه لكم هنا، ها هو هنايا اللي هو هذا، نور الدين مورينو، نور الدين مورينو. دخلوا عنده تماك، هذا هو انستغرام ديالي اخوتي. ودخلوا page فيسبوك عندي تا هو غنخليها لكم هنايا، راه كنجاوب كلشي اخوتي. دخلوا الانستغرام غادي نجاوب كلشي، صيفطوا لي وسولوني اي اسئلة. المهم خوتي ما تقولوش لي بغيت نسولك، دخلوا نيشان في السؤال غادي نجاوبكم. السلام نيشان في السؤال، السلام بعدا والسؤال غادي نجاوبكم باش ما كان ان شاء الله. وغادي مجهود كامل غادي نجاوبكم اخوتي، والله كنجاوبكم. وخليو لي شي commentaire زوين هنا تحت في اليوتيوب، غادي نطلعوا فيديو الجاي ان شاء الله، وغادي نقراه وسولونا اي اسئلة وغادي نجاوبها ان شاء الله في اليوتيوب، وغادي تفرجوا فيها كاملين اخوتي. وكنبغيكم بزاف، اي سؤال مرحبا، اي سؤال غادي نهز 5 الاسئلة، 5 الاسئلة غادي نهزهم. يلا اخوتي المهم نتوما سولوني انا غادي نجاوبكم ان شاء الله. ولا كانت هذا المحتوى زوين ديال السؤالات وغادي نجاوبكم، راه كل نهار غنطلع لكم فيديو على حسب السؤالات وعلى حسب شي سؤالات يكونوا مفيدين ليكم ولينا حتى انا. علاش لا؟ اللي ما كنتش عارف ثاني حتى انا غادي نسول وغادي نبارطاجي معاكم، علاش لا خوتي. المهم كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، طولت عليكم بزاف اخوتي، ولكن راه كنبغيكم بزاف قسما بالله. راه جاتني شوية، عرفت علاش جاتني شوية غريبة قسما بالله اخوتي. راه هز الكاميرا ومن بعد ما عرفتش حامل اليوم ما هز الكاميرا، راه مشكل. واش اخوتي المهم اخوتي هنايا ما كاين لا التماره الاول، عرفتي التماره هي في المغرب، الناس راه ضاربه تماره كثار من هذه في المغرب، وعارف يلطف وصافي. راه هنا هذه راه ماشي تماره، راه شحال من واحد كيقول لي في الكومونتيرات، في comentarios كيقول لي راه حنا كنضربو كثار من هذيك التماره اللي كضربو نتوما، وراه والو ما كاين حتى شي حاجة، ما كاين حتى شي ربح لا والو. خوتي الله يجيب التيسير على اي واحد، الله يسهل عليكم، الله يوقف معاكم ان شاء الله يا ربي. بنادم ما يدير شي حلم في راسو غادي يوصل ليه، شحال ما جلس ان شاء الله، شحال ما جلس عام عامين 3 سنين 4 سنين حتى ل 10 سنين كاع غادي يوصل ليه، غادي يوصل يجي واحد النهار غادي يفرج عليه ربي ان شاء الله يا ربي. راه شحال من واحد كنعرفو انا باغي يحرق، راه من صغرو من عندو 12 عام هو باغي يحرق، ودابا راه ولد عندو 26 عام ومازال مسهل عليه الله، وكل اللي عاد سهل عليه الله. راه كل واحد كيفاش اخوتي، كل واحد والرزق ديالو، كل واحد كيفاش يسهل عليه الله. المهم اخوتي دابا هاد التماره هادي راه كيضربوا فيها في المغرب تما، كيضربوا كثار من هنايا قسما بالله حتى كثر من هاد التماره، وممكن والو. الله باش غادين باش دايرة مساكن، الله يحسن العون باش كيتسوقوا، راكم عارفين المغرب كيم داير، بلا ما نطول عليكم انا اخوتي. والله يسهل على اي واحد اخوتي، الله يسهل على اي واحد. المهم بنادم يدير حلم في راسو وما يكون غير الخير ان شاء الله. ها الخدمة اخوتي راه هي هادي، كتبقى غادي كتجني غادي كتجني، راه ماشي شي خدمة هادي اخوتي.